السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونون بصحة وسلامة. اليوم راح نتحدث عن اسباب النعاس والخمول بعد تناول الافطار في شهر رمضان المبارك، اذ يعاني الكثير منا من شعور الرغبة في النوم بعد تناول وجبة الافطار الرمضانية نتيجة لاسباب عديدة، منها نوع وطبيعة الأطعمة التي يتناولها الصائم. كان من المفروض بعد انتهاء نهار الصوم يجد الصائم النشاط والحيوية ويندفع نحو الاستمرار، ولكنه يخلد إلى النعاس والكسل ولا يستطيع أن يقاوم بعض الساعات. من الممكن أن تحدث له مشاكل صحية في الجهاز الهضمي، ويجب أن يظل الصائم مستيقظا بعد تناول وجبة الإفطار من 2 إلى 3 ساعات حتى يمنح المعدة فرصة هضم الأطعمة. لذا من الضروري معرفة أسباب الشعور بالنعاس. يرجع الشعور بالإرهاق إلى أن الجسم ينتج المزيد من مادة السيروتونين بعد الأكل، وهي مادة كيميائية تلعب دورا في تنظيم النوم والشعور بالنعاس. ويساعد الحامض الأميني التريبتوفان، والذي يوجد في العديد من الأطعمة الغنية بالبروتينات مثل الأسماك السلمون والدواجن والبيض والسبانخ والبذور والحليب والمكسرات، والتي تساعد الجسم على إنتاج السيروتونين، كما تساعد الكربوهيدرات الجسم على امتصاص التريبتوفان. فإن تناول وجبة غنية بالبروتينات والكربوهيدرات قد يجعل الشخص يشعر بالنعاس. أضف إلى ذلك نوع الطعام وحجم وجبة الطعام مع قلة النوم أثناء الليل في اليوم السابق. الكثير من الناس لا ينام من الفطور إلى السحور، هذه الفترة الزمنية كلها يبقى مستيقظ وسهران ولا يخلد إلى النوم، مما يسبب له الأرق والجهد والتعب، وفي اليوم الثاني يشعر بالنعاس. كلها تؤثر على ارتفاع سكر الدم فجأة، مما يسبب في زيادة انسولين الدم. هذه الزيادة أو هذا الارتفاع يسبب زيادة إفراز هرمون الميلاتونين والسيروتونين، وهذه الهرمونات تؤثر تأثير مباشر على الدماغ وتعطي الشعور بالنعاس والكسل. ولتجنب حدوث هذه المشكلة، أي مشكلة النعاس بعد الإفطار، عليك اتباع الخطوات التالية: تناول كمية كافية من السوائل والماء، تقليل كمية الطعام الذي تتناوله خلال الوجبة الواحدة، تناول وجبة صغيرة على أوقات متعددة، يعني على شكل حصص أثناء فترة الإفطار، الحصول على قسط كافي من النوم والراحة، ممارسة التمارين الرياضية بانتظام وأقلها المشي، تعديل استهلاك الكافيين، اتباع نظام غذائي متوازن، تجنب الإكثار من السكريات والكربوهيدرات. هذه الأمور إذا التزمت بها وطبقتها بشكل صحيح سوف تتجنب النعاس والكسل والخمول بعد الإفطار. إلى هنا نصل في ختام موضوعنا لهذا اليوم، نأمل أن استفدتم منه، نتمنى لكم الصحة والسلامة، وتقبل الله صيامكم وقيامكم، وشكرا لحسن إصغائكم.